والنجم والشجر يسجدان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما
والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. بسم ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. ليلة